اهلين البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اجيو معايا تبعوا معايا هاد البسطيله اللي غادي ندير ب les fruits de mer، وغادي ندير واحد الطاجين ديال السردين بالخضره. المهم البنات، غير تبعوا معايا هاد البسطيله اللي غادي نشارك معاكم. اول مرة غادي نديرها بهاد الطريقه. الله يرحم الوالدين لصاحبتي، الصراحة اللي وراتها لي، هي كازاويه البنات، وقالت لي الا بغيتي السر ديال البسطيله وتطلع لك واعرة والناس يسولوك على المذاق ديالها، اجي نوري لك وشنو ديري فيها. والله البنات الا بصح الا مشيت درت بالراي ديالها ودرت هذيك الطريقه، والصراحة والله العظيم الا تاكلي وتعاودي تاكلي وتعاودي في هذيك البسطيله. المهم ها هو راني درت الطاجين ديال الحوت بالخضره هكا كما شفتوا، راني ستفتو باش نديرو يطيب، نربح الوقت ديالي هكا، نقص له يطيب على خاطرو، وانا نرجع عند البسطيله نديرها على خاطري. ما نجي نلف هذيك اللوي هذيك البسطيله ونوجدها ونديرها في الفران حتى يكون الطاجين هكا déjà راه واجد، بلا ما نبقى عاد ندير نستناو هذا. المهم البنات روحوا نبداو في البسطيله. ها هو عندي البنات ال fruits، عندي هذاك ال filet وعندي شوية الكروفات وعندي المهم اللي عندكم ب les fruits de mer. المهم البنات هنايا راني كان نصوطيه في المعدنوس والثوم. شوفوا غير شوية ديال الزيت، واحد النقط ايش غير رشوا المقله. المهم البنات ها هو راكم تشوفوا بعينيكم كلشي صوتيتهم في الثومه والقزبر والمعدنوس، جاو مشحرين وواعرين البنات. السر الوحيد اللي غادي نديرو ونزيدو هذه اللي راني كنصاوب قدامكم، هذه راها البيشاميل. تعرفوا البنات ديروا البسطيله وديروا فيها البيشاميل كتجي واعرة معلكه يا البنات. عرفتي وشنو غادي نقول لكم؟ تاكلي بسطيله كاملة، والله بسطيله ديال 5 ديال الناس 6 ديال الناس، والله حتى تاكليها بوحدك ما تشبعيش. عرفتي ديك البيشاميل علكت هذوك les fruits de mer ومع الورقة ومع عرفتوا يا البنات واعرة. المهم البنات هنايا شوفوا راني كل مرة كنرجع للطاجين ضروري درت له هاد ال citron من الفوق. حتى هاد الطاجين كي جا درت فيه غير البطاطا والبصله و les tomates وزوقته بال citron باش يطلق هذيك الحموضيه على السردين. ما نكذبش عليكم البنات، حتى الطاجين جا مشحر عرفتي، وما تكثروش الماء فيها البنات، خليوه غير هذيك les tomates وهذا تطلق الماء ونقصي البوطه حتى للطرف. المهم البنات، روحوا نكملوا البسطيله. هنايا البنات شفتوا ال vermicelle درت فيها البيشاميل مزيان، علكتها بالبيشاميل، وهاد الورقة راها ديال الفيلو. المهم البنات كاع ما ديريش الزبده، اللي ما باغيش الزبدة ديري غير الزيت وهكا بالشيطه، وشربي الورقة ديالك هكا شوية بالزيت. المهم الطريقة ديال اللف يمكن راكو كاع تعرفوها. المهم هاد البسطيله البنات، البسطيله يقدروا ياكلوا بها حتى ل5 6 نتاع الناس، راه الصينية كبيرة. المهم انتي وعلى حسب وشنو عندك في الدار. المهم البنات شفتوا هاد البسطيله، والله يا البنات عرفتوا ديروها حتى في العراضه ليكم في المناسبة، تخدمي على راسك عرفتي، واعرة واعرة واعرة. ديريها بهاد البيشاميل يبقاو الناس، شوفي ما ديري لا فرماج لا والو. شوفي انا ننصحك، نصحتني هذيك صاحبتي هي كازاويه، يمكن غادي تشوف هذا الفيديو، ضروري غادي تشوفه وغادي تسمعني كنهضر على السر اللي عطاتني ديال البسطيله. كنقول لك راني نصيفط لك سلامي من هذا الفيديو ونقول لك الله يعطيك الصحة. الصراحة قالت لي سيري ديري البيشاميل في البسطيله ديال الحوت وردي عليا الخبر. والله اختي الا ما نكذبش عليك. المهم البنات نعطيكم واحد l'astuce عاود، واحد الحيله. شتو انا لويتها في الليل، قلت نجربها المرة اخرى، ربما نخليها حتى الغدا ونطيبها، نشوف واش هذيك الورقة غادي تخسر، واش غادي زعما ما غاديش تبقى كما هي. والله البنات الا لفيتها في الليل وعدلتها وعمرتها وحطيتها وحتى الغدا، يعني جمعت الروينه وهذا حتى الغدا وطيبتها. المهم البنات، واش غادي نقول لكم، الورقة بقات هي هي، يعني حتى الغدا وطيبتها للغدا. المهم البنات، كما شفتوا جمعت هذيك الروينه، ضروري تجمعي هذيك الروينه. ودرت واحد التخميله هكا الكوزينه، جبت معايا داكشي كامل. شفتوا بعض المرات كتنزل عليكم هذيك الحداقه وهذا، واخا تكوني زعما قاده ما قاداش بالسيف عليك، ما عندك كي ديري. المهم البنات الكوزينة هنا جبتها هكا مسحت هذا باش تبقى لي زعما تبقى لي هكا واحد المدة نقية ضروري. ايوا صافي كما كتعرفوا حك منا وجبد منا ومسح منا. المهم ديري شوية شوية هكا. ايوا هي هذيك، وباش تكوني مرتاحة حتى نتيا من بعد، لحقاش الكوزينة الا كانت نقية نتيا كل من تبغي ديري شي حاجة ولا طيبي شي حاجة كتلقاي كوزينتك نقية. وهذه هي تماره ديالنا حنا النساء. صراحة البنات انا ما نكذبش عليكم ما وليتش قاده ندير بزاف هاد الحوايج، يعني بحال اللي نقولوا بنادم بالسيف عليه يدير هاد الشيء. ما عندك ما ديري اختي، يعني غادي تجلسي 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 وتنوضي ضروري غادي تجمعي دارك. surtout البنات اللي قلبهم حار وحادقات ويبغيو هذاك الشيء يكون نقي وما ماشي ميدم ويكون هذاك الشيء على حقه وطريقه. صافي البنات كما راكم تعرفوا ومسحت زيفي ضروري القنوت وهذا. المهم البنات هذا ماشي كل يوم، هذا مرة، ولكن انا يدي دائما على زعما على صوالحي هكا، يعني ما كنخليش الامور حتى كتيدم ونخلي الامور حتى فهمتي، يعني باش تبقى تحكي وتزلعي في les produits وهذا. يعني كل مرة البنات تفوتوا يديكم، ضروري تفوتوا يديكم. ايوا البنات واش ما نكذبش عليكم، فاش كديري شي حاجة زوينة وكتصدق لك يعني راه كتفرحي. حتى هاد الصالون البنات الصراحة ما نكذبش عليكم، شفتوا ملي راكم تشوفوا هاد التخميله درتها له، راه كان ما عرفتش شحال ما درت له هكا، يعني كنفوت l'aspirateur غير في الارض. اليوم قلت زعما ندير شوية الا كان شي رتيله، شي عجاج، شي خمار، شي المهم. وكيعجبني كنشد الصراحة هاد ال fauteuil كان aspirer ه مزيان بنات، l'aspirateur كتجبد la poussière وهذا. المهم هكا هذوك الوسيدات ومنا، المهم aspirer تو مزيان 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 الا كاين شي عجاج ولا كاين شي غبرة ولا كاين. المهم راني درت هذيك la plante هنا كانت عندي في الصاله الاخرى وجبتها هنايا. ايوا صافي البنات ومسحت شوية الغبرة وكل شيء. المهم هاد الروتين البنات بحال هذا ما نكذبش عليكم انا ما نديروش كل يوم، كنديرو مرة هذيك نتاع زعما تقلعي الرتيله وديري هكا وهذا. المهم مرة ضروري باش الدار تبان نقية وكل شيء. المهم هنايا البنات هاد البلاصة في الصاله قدام التلفازه في salle à manger دايرة هاد القنيت هذا. ايوا ضروري قلت نفوت. شفتوا من ديروا l'aspirateur وهذا في شي بلاصة تقولي نفوت هكا في الساعة ن aspirer، وباش تبقى كاع هاد الحارة ما تنقليش الوسخ من البلاصة للبلاصه. هنا البنات هذا الخبز نتاع المكازه جبناه طري، عندنا ديك الدي ليدل عندنا ليدل كدير واحد الخبز واعر. هنا البنات شنو غادي نقول لكم، درك غادي نهتم شوية براسي. درت الصباغه ليدي، قلعت هذيك اللي مقشره ودرت وحده جديدة. هنا البنات كنغسل وجهي صراحة بجل ديالي، كان نبغيه بزاف، كيدير لي داكشي اللي انا كنبغي لوجهي. هنا البنات الزيوت كنشبع الزيوت مزيان لوجهي، الزيوت اللي كنديرها طبيعية البنات، كنخلط زوج ثلاثة وكنديرهم هكا كندخلهم مزيان مزيان. هنا البنات راني هاد ال manteau وريته لكم، يعني راني شريته على سلمى، على اختي كتبيعهم وكتبيع البلدي وهذا. نقول لسلمى ان شاء الله ربي يرزقك ويعاونك على تجارتك وهذا. راني شريت عليها هاد المونطويات، شريت عليها ثلاثة د الالوان البنات، شريت عليها الكحل والباج يا ربي الكحل والباج وشنو خرج ال marron. المهم البنات وال goûter درت هاد الكيكه هادي البنات ال goûter، ودرت نديرها حتى لراجلي كيبغي يدي بها في الصباح، كيقول لي نشرب بها اتاي في الخدمة. ايوا البنات شوفوا اتاي كي جا مشحر، راه ماشي في الدار راه على برا. شربنا اتاي، كنت انا واحد صاحبتي شربنا اتاي. المهم كنا تغدينا، ما شاركتش معكم الغدا. المهم كنا راه في شي فيديو اخر هذاك الغدا. وهنايا البنات صافي كان الليل ورجعت للدار وشنو غادي نقول لكم، بسلامه.